مثبت اللي انت اللي ضربته؟ ماذا بيا ما تدخلش روحك. انت بالحق باش تدخل الحبس في بلاصتها؟ فراس يا اخي باش تدمر حياتك على خاطرها؟ سيرين يزي، انا اللي ضربت النايب هكا وافهم. تسمع فيا؟ هي استعرفت، سمعتها، ما فهمتش كيفاش تنجم تعمل هكا يا فراس. هذه ماهيش تفدليك، راهو حبس، معناتها باش تدفن روحك بالحياة على خاطرها. انا ما عاد فاهمه شيء، بالحق ما عاد فاهمه شيء. مانيش نستنى فيك باش تفهم. راك باش تقعد نادم حياتك الكل. انا مستحيل نندم على حاجة عملتها على خاطر مريم. وانا ما نجمش نخليك تخلص فاتورة حاجة انت ما عملتهاش. وعلاش ما تنجمش؟ خاطر انا باش ندخل الحبس ولا على خاطر مش باش نكونوا مع بعضنا؟ يسي بلا تخلويض، انا اهم حاجة عندي نراك فرحان. عمري قلت لك حاجة كي كنت نراك فرحان مع نيفين؟ بالعكس وقفت معاك، حتى كان ما عادش تكلمني ميسالش، المهم انا نراك فرحان، هذا اش حاجتي. فراس انا نحبك برشا، والله نحبك فوق ما تتصور. انت كنت تضحي بروحك على خاطري. الشيء اللي كنت باش نعمله مع مريم انت كنت باش تعمله. قلت لي انك تحبني، سهل برشا انك تقول نحبك. جرب انك تحب الحق قبل.